أقبس متى شئت نار الشوق من كبدي أقبس متى شئت نار الشوق من كبدي وإن ترد موردا من أدموعي باردي وإن ترد تنظر على العشاق ما صنعت أيدي الغرام بهم فانظر إلى جسدي فانظر إلى جسدي ترى عظاما براها الشوق ناحلة ترى عظاما براها الشوق ناحلة ونار وجدي متى بصبا تاخذي من أجل غانية هيفا إذا خاطرت من أجل غانية هيفا إذا خاطرت أو انتنت تخجل الأغصان بالآودي الأغصان بالآودي سألت والوصل قالت لا تغر بنا سألت والوصل قالت لا تغر بنا من رام منا وصالا مات بالكامد وأمطرت لؤلؤا من نرجس وسقت وأمطرت لؤلؤا من نرجس وسقت وردا وأضت على العنب بالبرد العنب بالبرد سألتها الوصل قالت لا تغر بنا سألتها الوصل قالت لا تغر بنا من رام منا وصلا مات بالكمد والنار قد قسم الشطرين لي ولها والنار قد قسم الشطرين لي ولها النور في وجهها والنار في كبدي ما بعتكم موجتي إلا لوصلكم ما بعتكم موجتي إلا لوصلكم ولا أسلمك إلا يدا بيدي فإن وفيتم وفينا بالعهود لكم فإن وفيتم وفينا بالعهود لكم وإن أبيتم فإن الرهن تحت يدي جس الطبيب يدي جهلا فقلت له جس الطبيب يدي جهلا فقلت له إن التألم في قلبي فخلي يدي خلي أجيب لك شراب الورد قلت له خلي أجيب لك شراب الورد قلت له إن كان ريق الذي أهوى بريق جسدي بالأمس كنا جميعا في منازلنا بالأمس كنا جميعا في منازلنا واليوم في بلد والخل في بلدي في ليلة الأحد اشتد الفراق بنا في ليلة الأحد اشتد الفراق بنا ليت الليالي خلت عن ليلة الأحد بالأمس كنا إنسية لو رأتها الشمس ما طلعت إنسية لو رأتها الشمس ما طلعت من بعد رؤيتها يوما على أحدهم
هم يحسدوني على موتي فوا أسفا هم يحسدوني على موتي فوا أسفا حتى على الموت لم أخلو من الحسد إن شئت من بعض الضلالة تهتدي صل على المختار طه محمد اللهم صل وسلم عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله. الفاتحة إلى حضرة سيدنا محمد وآله.